السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم آدم. بعد غياب طويل رجعنا لكم بطبق صيفي متنوع بين الخضار، كيجي رائع سهل وسريع وأيضا مغذي ومنعش في هذا الصيف هذا. نتمنى أنكم إن شاء الله تجربوه، وما تنسوناش إلى أول مرة كتشوفوا القناة ديالي بالاشتراك، عمل لايك وبارطاج، ونمروا للطريقة والمكونات على بركة الله. وبالنسبه للمكونات على بركه الله كيف ما كتشوفوا معنا، غادي نبداو اولا بواحد الصلصه اللي كنرافقوها مع السلطه، كتجي رائعه. عندي هنا واحد 2 فرماجات زائد واحد العلبه ديال اليوغورت طبيعي، وكاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت، شويه ديال الملح، وغادي نحتاجو ايضا واحد 2 معالق كبار ديال الخل الابيض، شويه ديال الثومه يعني كتبقى اختياريه، وشويه ديال الفلفل الاسود. بالنسبه للثوم واليوغورت يمكن لكم تستغنوا عليهم، يمكن لكم تستعملوا غير الفرماج والحليب، يعني ما بغيتوش ديروا النسمه ديال الثومه واليوغورت فكان يمكن لينا ما نديروهمش في هذه الوصفه هذه، يعني اكتفيو غير المكونات الاخرى. غادي نمروا للطريقه على بركه الله. غادي ناخذ الخلاط الكهربائي وغادي نضيفوا له كاس ديال الحليب، ثم واحد 2 فرماجات. طبعا الفرماج كنستعملوا اما داك المثلث او المربع، يعني اللي عندكم. غادي ندير الفرماجه الاولى ثم الثانيه. غادي نضيف واحد شويه ديال الملح، وغادي نضيف ايضا واحد شويه ديال الثوم ما كنكثرش منه بزاف، غير شويه كيف ما قلت لكم. يمكن لكم الاستغناء عليه. كنضيف ايضا شويه ديال الفلفل الاسود، ومن بعدها كنضيف العلبه ديال اليوغورت الطبيعي كيف ما قلت لكم. غادي نخلطوا هاد المكونات، عفوا غادي نضيفوا الخل طبعا واحد 2 معالق كبار تقريبا، وكنبدا كنخلط او كنضرب هاد المكونات هادو في الخلاط الكهربائي. صافي كنخليهم حتى كيتضربوا مزيان، كيتخلطوا مزيان. بعد ما كيتخلط لينا الخليط ديالنا مزيان، كناخذوا الكاس ديال الزيت وكنبداو كنكبوه بشويه بشويه، وحنا والمكونات الاخرى كتخلط يعني بشويه بشويه، ما كنضيفوش كلشي مره واحده باش كنحصلوا على واحد الخليط اللي هو شويه ثقيل، كيكون شويه عقاد، ما كيبقاش جاري بزاف. كيف ما شفتوا معايا كنضيف الزيت مع طبعا الخلاط مشغله او مخدمه. كنخلي المكونات كلها كتخلط مزيان حتى كيبدا كيعقد لينا الخليط صافي، وكنطفيو عليه. وهذا هو الشكل ديال الخليط بعد ما خلطناه مزيان كما كتشوفوا معايا. غادي نديرو في الثلاجه وغادي يزيد يعقد بعد ما غنديرو في الثلاجه ان شاء الله. غادي نغطيه ونخليه تقريبا يعني واحد نص ساعه حتى ساعه كيبرد وكيبدا كيعقد اكثر. كيف ما كتشوفوا معايا انا هنايا عندي الخضره، يعني اللي عندي في الدار، داكشي اللي عندي في الدار هو اللي غنديرو في هاد السلطه هادي. يمكن لينا نديرو اي حاجه عندنا ديال الخضر. هنا كيف ما كتشوفوا معايا حاولت انني ندير الخضر اللي ما كتحتاج للطياب اكثر. عندي بطاطا ولي باط هما اللي سالقه. عندي الخس وعندي بطاطا مسلوقه، البيض مسلوق، مطيشه، ولي بات طبعا لي شكل اللي سلقاتها. يمكن لكم تسبتوها بالارز او بالرز. وعندي ايضا الباربه. هنا عندنا الباربه كتشرى مسلوقه، يعني بالنسبه للاخوات المتواجدين في فرنسا اولا في ايطاليا حتى هي موجوده كتباع مسلوقه. ايضا يمكن لنا نديرو الجزر محكوك، يمكن لنا نديرو هذاك المايس او الذره اللي كتكون كتباع مسلوقه معلبه. ايضا يمكن لنا نستعملو الثوم. هنا كيف ما كتشوفوا معايا بديت كنستف في الخضر اللي عندي. هنا عندي الخس وبطاطا ومطشه اللي استفتهم بهذا الشكل هذا، كيعطيو واحد المنظر جميل كيشهي، وايضا مفيدين ومغذيين للجسم ديالنا ومنعشين في هذا الصيف هذا. كيكون كطبق متكامل الا ضفنا ليه الطون طبعا وخضر اخرى. هنا انا حاولت انني كيف ما قلت لكم نستعمل الاشياء والمكونات اللي عندي في البيت. غادي نضيف البيض بهذا الشكل هذا، وصدقوني بهذه الصلصه اللي حضرت معكم كيجي رائع رائع رائع. نتمنى انكم ان شاء الله تجربوه ويعجبكم.
كيف ما قلت لكم الا بغيتو ديروا الطون يمكن لكم تضيفوه مع لي باط ولا مع الروز، كتخلطوه مزيان وطبعا كتزوقوا او كتزينوا بالبيض والذره المعلبه اللي كتكون مسلوقه. هنا غادي ناخذ الصلصه ديال كيف ما كتشوفوا معايا راه عقادت مابقاش كيف ما كانت في الاول. صافي غنبدا نديرها على شكل خطوط فوق هاد التبصيل ديال الخضار بهذا الشكل هذا. طبعا انا زينتها هنا غير بواحد الملعقه، خديتها وكبيت شويه من الصلصه من فوق ديال الخضار كيف ما كتشوفوا معايا. يمكن لكم ديروها في بلاستيك الغذائي وكتديروا واحد الثقب وكتدوزوها على شكل خطوط من الفوق، ويمكن لكم تكتفيو ايضا بهذا الشكل هذا كيف ما درت انا بالملعقه، وكتحطوا واحد شويه في طبيصلات مرافقه لهاد التبصيل هذا ديال الخضار، كتجي رائعه وكتجي لذيذه ومنعشه في هذا الصيف هذا ومغذيه في نفس الوقت. كنتمنى انكم تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. ما تنساوناش كيف ما قلت لكم في بدايه الفيديو بالاشتراك الى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ويعجبكم المحتوى ديالها. ما تنساوش ايضا ديروا لي لايك وتخليوا لي تعليقاتكم واقتراحاتكم، والى فيديو اخر عما قريب. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.